الفقرة. ايش ليه بالمرة؟ ليك شلح شلح مسيو، ليه ما بتزحف من هون؟ جوانح مبينين شيء. الموسم الثاني من Impractical Jokers، الأحد بعد الأخبار على الجديد.